عليكم يا شباب، ازيكم؟ إيه الاخبار؟ النهارده احنا هنختم الكارديولوجي. معلش، هي محاضره الكارديولوجي كانت تقيله شويه، بس انتوا لو سمعتوها اكتر من مره وفهمتوها هتلاقي الموضوع سهل ان شاء الله باذن الله. تمام. احنا بدانا بالانسبكشن بالبيشن، اتكلمنا فيه، وبعد كده دخلنا على الكاردياك سايكل وشرحناها بالتفصيل، وازاي الدم بيتحرك في الهارت. وبعد كده بدانا نطبق اللي احنا شرحناه ده على الميرمر، يعني لما يحصل فيه اس دي ليه احنا بنسمع عن سيستوليك ميرمر، لما يحصل اورتيك ستينوز ليه بيسمع ايجكشن سيستوليك ميرمر. النهارده هنراجع الكلام ده ونحطه بقى كله في نصابه السليم. تمام. فالاوسكالتيشن انا بحط السماعه بتاعتي، اول ما احط السماعه بتاعتي مطلوب من حضرتك تعملي، مطلوب من حضرتك خلاص احنا اتفقنا كل خطوه في الكارديك في 3 حاجات. ايه ال3 حاجات مطلوب مننا؟ هارت ساوند، ميرمر، اديشنال ساوند. تمام. طيب هنقول نقطه عن اديشنال ساوند هنا. اديشنال ساوند اللي هو زي ايه؟ زي ايجكشن كريك، زي اوبننج سناب. هو الحاجات دي بتبقى بتحصل، الصوت ده بيظهر لو كان الشخص ده مركب بروستاتيك فالف صناعي. فانت مش هتلاقي طفل مركب فالف صناعي. ليه بقى؟ الاسباب كتيره جدا، اهمها ان حجم الهارت بتاع الطفل بيكبر مع الوقت، فما ينفعش اركب دلوقتي بروستاتيك فالف هلاقيه مثلا بعد سنه او سنتين بروستاتيك فالف ده واقع جوه الهارت ريل لان هو الحجم كبر. عشان كده عند سن معين بنستنى نركب بروستاتيك فالف. تمام. الحاجه الثانيه ان الباثولوجي نفسه بياخد وقت عشان يحصل. يعني انت عيان البروستاتيك فالف ده بركبه امتى؟ لما يبقى الفالف كالسيفايد خالص ودامج ده، فبركب مكانه فالف صناعي. لكن وده عشان يحصل محتاج سنين، على الاقل 10 سنين ل 15 سنه، وبيحصل في عيان الروماتيك، ما بيحصلش في عيان الكونجينيتال. مثلا لو افترضنا واحد جاله روماتيك يبقى فيفر مثلا عند 5 سنين، بعد كده قالوا روماتيك هارت ديزيز مثلا عند 7 8 سنين، كده محتاج يبقى اوصل 18 19 20 سنه عشان يبقى يفكر في موضوع بروستاتيك فالف. عشان كده مش هتلاقي عندنا في الاطفال فكره الاديشنال ساوند. طبعا في البطن هم مفروض ما اعرفش ده بيحصل ولا لا، بس المفروض هم يتوسعوا في ان هم يشاركوا اديشنال ساوند. يعني حلو. يبقى اذا احنا هنا يهمنا ايه في السكوتيشن؟ هم 3، احنا هناخد منهم 2 بس، الهارت ساوند والميل. تمام. هنقول بعد كده من الفيديو اللي احنا شفناه المره اللي فاتت. تمام. زي ما احنا فاكرين المره اللي فاتت اللي حصل ان احنا عندنا اول حاجه الهارت بيقفل اس 1 مثلا الجاز بالفولت مقفولين اتقفلوا، واوريدي كده اورتيك بالمونري مقفولين، يحصل حاجه اسمها ايزوفوليميك كونتراكشن فيس. زي ما احنا فاكرين المره اللي فاتت لما شرحناها، في الفتره دي الفنتكل بيكونتراكت بزود البشره عشان يخش الفيز الثانيه. زي ما انتم شايفين كده الايجكشن فيز، ده يبدا يحصل له ايجكشن بالبلاد من الفنتركل الاورت والبلمونري. الضغط بدا يقل في الفنتركل، الدم يعمل ايه؟ يقول لك يلا بينا نرجع، يجي يرجع راح يقفل الاورطه والبلمونري ويعمل اس 2. بعد اس 2 بيبدا ايزوليشن فيز، الفنتركل بيريح خالص عشان يقل الضغط فيه لاقل درجه ممكنه، ويسمح ان الضغط في الاتريم يبقى عالي، فيبدا الدم يتحرك من الاتريم للفنتركل، حاجه اسمها فيلنج فيز اوف ذا هارت او فيلنج فيز اوف ذا ستول. زي ما شايفين كده الدم بيتحرك ويحصل اخر جزئيه بتحصل كونتراكشن اوف اتريم. الكونتراكشن اوف اتريم دي هدفه انه يفض اخر نقطه دم، يجي الدم يطلع يقفل المنطقه التجاذب يحصل اس 1 تاني. تمام. يبقى زي ما انتم شايفين كده هي دي السيكل اللي بتحصل: اس 1 ايزوفوليميك كونتراكشن فيز، ايجكشن فيز، اس 2 ايزوفوليميك ريلاكسيشن فيز، فيلينج فيز، وفي الاخيره اتريال كونتراكشن. Ventricular contraction causes the atrioventricular دي نفس التطبيق، بس دي بقى على الصوره رسم بياني اكتر. يعني بيقول لك شايفين ده البريشر بتاع الفنتركل كلها. تمام. ده البريشر الموجود
كويس. وده الفوليوم اوف بلاد اللي بيتحرك تقريبا، يعني زي ما انتم شايفين كده الاحمر ده فنتريكولار فوليوم، تمام. زي هنا برضه في البريشر الازرق ده اهو الفنتريكولار بريشر، تمام. الاسود اللي في الخط الباهت ده شويه ده الاورتيك بريشر، اللي تحت ده الاتريال بريشر. هنا ناخد الفنتريكولار بريشر زي ما انتم شايفين كده ادي الاس 1 اهي، ادي الاس 1 اول فيز اللي هي دي، شايفين دي اللي هي ايزوفوليميك كونتراكشن فيز. اللي بيحصل ايه؟ الفنتريكل بيبدا البريشر يزيد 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 مع تدريج، شايفينها وصل تقريبا 90. بعد كده بدا يحصل ايجكشن فيز اهي اللي هي دي، ادي دي فوق ايجكشن فيز لحد ما وصل هنا عنده بدايه الاس 2، تمام. بعد كده دي اللي هو ايزوفوليميك ريلاكسيشن فيز، شايفين الفنتريكل البريشر بتاعه بيقل بيقل. هو هنا لو بصيتوا على الخط تحس انه وصل لحد تحت الصفر، بصوا كده تحس انه وصل لتحت الصفر، تمام. هنا زي ما انتم شايفين كده الاي في فالف اللي هي الماترا والتراجاز بتفتح، يحصل فيلنج فيز لحد اخر حته يحصل ايه؟ تريال كونتراكشن، فيزيد البريشر بتاعها لحد ما يوصل هنا يقفل تاني الاس 1، يقفل الماترا والتراجاز ويقفل الاس 1. يعني من هنا من اول هنا بالظبط لحد هنا دي كاردياك سايكل. هنا ايزوفريميك كونتراكشن فيز، ايجكشن فيز، ايزوفريميك ريلاكسيشن فيز، بعد كده فيلنج فيز، بعد كده اتريال كونتراكشن، تمام. طيب يبقى احنا كده فهمنا كاردياك سايكل، فهمنا ايه اللي بيحصل فيها. نيجي بقى نسال نفسنا سؤال مهم خالص، والمشكله اللي بتحصل معاكم ايه؟ ان احنا ندي لحضرتك السماعه يقول لك اتفضل حضرتك اسمع بالسماعه، فتفاجئ بايه بقى؟ تفاجئ عيني يا غلبان اول ما تيجي تسمع، تمام، تلاقي انت مش عارف تحط سماعه فين. ودي المشكله دايما بلاقيها مع الطلبه، ان هو تايه بالسماعه. عشان كده هم في حاجه اتفقوا عليها العالم كله مش احنا مخترعينها، اسمها ايه؟ اسمها اوسكالتاتوري اريا. اسمها ايه تاني؟ اوسكالتاتوري اريا. يعني ايه اوسكالتاتوري اريا؟ المكان اللي هحط فيه السماعه. طيب ماشي، هو الاوسكالتاتوري اريا دي ليه اختاروها؟ يعني ليه قالوا الحته دي اسمها اوسكالتاتوري اريا؟ ببساطه انا عايز اسمع ايه؟ انا عايز اسمع 4 فالف اللي هم ايه؟ مايترا، ترايكاسبيد، اورتا، بالمونري. يبقى انا عايز احط السماعه في مكان اسمع كل فالف من دول. طيب نيجي كده واحده واحده. اول حاجه ماترال فالف. الماترال فالف ده عباره عن ايه؟ ده الفالف اللي بيفتح من ليفت اتريوم ليفت فنتركل، فمين قصاده على طول؟ الايبكس. اذا الايبكس سموها ماترال اريا. يبقى الماترال اريا دي اللي هي الايبكس، يعني الايبكس لو ليفت فورس يعني الماترال اريا هي الليفت فورس. في الليفت فورس انتركوستال سبيس اوتسايد مثلا من كافيكال لاين، لا الايبكس في الليفت فيبس يبقى الماترال اريا في الليفت فيبس، وهكذا. يبقى اذا الماترال اريا دي اللي هي ما توازي وراها على طول ايبكس اللي هي بتسمع فيه من خلالها الماترال فالف. طيب اخوه مين؟ التراكاسبيد فالف. التراكاسبيد فالف ده فين بالظبط؟ هنا، ركزوا كده، lower third، تاني lower third of left sternum border. شايفين الستernum border عندي اهو، اخر lower third فيه هنا تراكاسبيد اريا، تمام. بعد كده عندي ايه؟ عند الاورتيك فالف والمونري فالف. الاورتيك فالف ده فين بدايه الاورتيك؟ بدايه الاورتيك شايفين كده واحده واحده كده، ادي بدايه الاورتيك اهي، تمام. هنا بالظبط ادي ده الاورطه. فبدايه الاورطه يحصل ايه هنا؟ بسمع الفالف هنا لو في الاورتيك اريا اللي هو رايت سكند انتركوستال سبيس. الناحيه قصادها على طول بالمونري اريا، شايفين البالمونري ارتر اهو ده هنا بالظبط بالمونري فالف، يبقى بالمونري اريا اللي هو ليفت سكند انتركوستال سبيس. يبقى الماترال فالف ماترال اريا، التراكاسبيد فالف تراكاسبيد اريا اللي هو لور ثيرد اوف ليفت ستيرنال بورد. الاورتيك فالف فيرست اورتيك اريا رايت سكند انتركوستال سبيس. البالمونري فالف بالمونري اريا ليفت سكند انتركوستال سبيس. دول 4. فاضل لي بقى ايه؟ فاضل لي 2. ايه الاثنين دول؟ فاضل لي الديسندنج اورتا بيسموها سكند اورتيك اريا، فاكرين اللي خدناها في البلسيشن؟ سكند اورتيك اريا ليفت ثيرد انتركوستال سبيس، تمام. وفاضل لي ايه كمان؟ فاضل لي اهم اريا اللي هي ايه؟ ليفت بارا ستيرنال اريا. تاني ليفت بارا ستيرنال اريا. ايه الليفت بارا ستيرنال اريا؟ لو بصيتوا هنا على الرسمه دي حتى ايه اللي هنا ده؟ هنا ده رايت فنتركل، وايه ده؟ ليفت فنتركل. فايه في النص هنا؟ السبتم. فالليفت بارا ستيرنال اريا دي اللي بسمع فيها البي اس دي، تمام. طيب الفي اس دي الليفت بارا دي مكانها فين؟ اكتبوا كده ورايا، ليفت ثيرد وفورث انتركوستال سبيس، تمام. ليفت ثيرد وفورث انتركوستال سبيس بتوين ليفت ستيرنال بوردر اند ليفت بارا لاين. فاكرين احنا خدناها في البلسيشن، في لازر البلسيشن سواء اسبيشن او بوربيشن. يبقى انا عندي 6 اريا. طب يجي واحد يسال سؤال، طب انا يا دكتور في كل حاله هسمع 6 اريا؟ لا ده مش هيحصل. احنا بنقسمهم في 3 اريا مانداتوري وفي 3 اريا اوبشنال. يعني ايه 3 اريا مانداتوري؟ يعني ما ينفعش تشيل سماعتك من غير ما تسمعهم. وعلى مستوى الطوائف في الغالب 3 اريا دول هيديك كل فاينل. طب ايه هم 3 اريا دي؟ ركز معايا كده. اول واحده فيهم ماترال اريا، بعد كده هتتحرك اللي فوق والجوه شويه ليفت ولا ستيرنال اريا، بعد كده لفوق ولبره شويه بالمونري اريا. يبقى اذا ماترال ليفت ولا ستيرنال بالمونري، ماترال ليفت ولا ستيرنال بالمونري. ادي مثلث، برسم مثلث كده على العيان،
بس شايفين المثلث ده؟ ادي ده مثلث ماترال ليفت باراسينال بالمونري. في الغالب انت، وهنشوف احنا دلوقتي ليجن هنشوفها اللي عليكم في اوضه طلبه، كل الليجن تنحصر في هذه القصه. يبقى الايبكس او ماتر اريا ليفت باراسينال، يبقى اهو ماتر اريا ليفت باراسينال بالمونري، ماتر اريا ليفت باراسينال بالمونري، ماترال اريا ليفت باراسينال بالمونري، ماترال اريا ليفت باراسينال بالمونري، ماترال اريا ليفت باراسينال بالمونري. تمام كده؟ يبقى دول الثلاثه اريا اللي انا بتحرك فيهم. وصلت؟ طب الثلاثه الباقيين في الغالب انت مش محتاجهم، اوبشنال. فيرست اورتيك اريا، سكند اورتيك اريا، تراكاسبيد اريا. طب حد يقول لي يا باشا مش هنسمع تراكاسبيد الجيش؟ لا مش هتسمعه. تمام؟ وهقول لك انت ليه مش هتسمعه. يبقى اتفقنا كده هحط سماعتي فين؟ ماترال ليفت باراسينال بالمونري. طيب نيجي يقول لك اس 1 بتسمعوا، احنا خلاص بقى بين اساتذه. اس 1 ده كلوجر اوف ماترال ترايكاسبيد، اس 2 ايه؟ كلوجر اوف اورتا اند بالمونري. طيب بس في نقطه هنا عايز اضيفها ليكم بقى، مش كده الصيد دي ما مسحتهاش مع الصيدات اللي مسحتها في اللي جوه في المحاضره. في حته دايما بيقع فيها الطلبه، يقول لك يا دكتور طب انا طالما اس 1 ده كلوجر اوف ماترال ترايكاسبيد يبقى انا هسمع اس 1 بس في الماترال اريا وفي الترايكاسبيد اريا. غلط. امسك سماعتك دلوقتي وحطها عندك على الشيست، هتلاقي نفسك بتسمع هارت بيت في كل حاجه، بتسمع حتى في قفا العيان، في قفا بتسمع هارت بيتس. يبقى اذا ايه؟ الهارت ساوند الاس 1 والاس 2 بيتسمعوا في كل الشيست، تمام؟ في كل الاسكاتاتوريا. ولكن في حاله انت حبيت تتاكد، يعني حبيت تتاكد، يعني خدت انا واحد زميلي كويس، فهو قال لي ايه؟ قال لي لا ده انا سامع الاس 2 دي اكسنتويتد، انا اقول له لا انا سامعها نورمال. اختلفنا، نروح فين؟ نروح لمكان الصوت. ما هو كان الصوت ايه؟ الاورتا بالمونري، ما ده اس 2. وصلت كده؟ يبقى انا بروح امتى للمكان واقعد يعني اتك عليه واسمعه كويس؟ لو انا في حاجه انا شاكك فيها. لكن انا مثلا، انت لما توصل من خبره بعد كده هتسمع الاكسنت اس 2 ده على الايبكس. ما هي ما انا كده دلوقتي لو مسكت السماعه حطيتها على الايبكس هسمع اس 1 واس 2، ما هي اللاب ضب بتاع اس 1 واس 2 هي ايه؟ ما انا هسمعها. لكن انت عشان لسه في البدايات، فاول ما تبقى حاجه شاكك في حاجه اكسنت حاجه مفض، تروح لمكان السورس اللي مطلع الصوت. تمام كده؟ طيب نيجي بقى لاهم نقطه، الاس 1. الاس 1 امتى الاس 1 يبقى نورمال؟ امتى يبقى مفرد؟ امتى يبقى اكسنت؟ ركزوا في النقطه دي معايا. انا يهمني فيه عشان بس هتلاقوا كلام كتير انا جبت لكم ليه سلايدات المحاضرات، لان السلايد اللي هم جايبينها في المحاضره. بس ركزوا كده معايا، اكتب كده عندك في الورقه. انت الهارد ساوند هتطرق عليهم ثلاث كلمات، يا نورمال يا مفرد اكسنتويتد. طب يجي واحد يقول لك طب يا دكتور ازاي احنا هنعرفها نورمال مفرد اكسنتويتد؟ هتعرفها بالايتيولوجي، وهتعرفها لما تتعود تسمع. طيب نعرف امتى يبقى الاس 1 اكسنتويتد وامتى يبقى الاس 1 مافلد نورمال. خلاص لكل الناس امتى يبقى مافلد امتى يبقى اكسنتويتد. ركز كده معايا واسمع. يبقى اكسنتويتد امتى؟ في حاجات بيسموها فيسيولوجيكال كوزز او نون كاردياك كوز، يعني اي حاجه تعمل هايبر دايناميك سيركيليشن. زي ما احنا قلناهم، فاكرين قلناهم في سبب الايبكس، واحد عنده فيزيكال اكسرسايز، واحد ثين، واحد انيميك، واحد سيروتوكسكوزس، واحد عنده تاكيكارديا ان هو فيفريش. اي حاجه تعمل تاكيكارديا وتعمل هايبر دايناميك سيركيليشن تعمل اس 1. طب ده هل لازم في الامتحان؟ لا ملوش لازمه، بس ده انت تعرف ليه عشان تبقى فاهم. عشان مثلا ما يجيش عيل فيفريش مثلا، عيل اخوك في البيت فيفريش، حطيت السماعه لقيته اكسيتوت اس 1، الحق ده عنده اكسيتوت اس 1، الحقوا يجروا منا، هنعمل ايه كلها خالص. هو الفيفر تعمل هايبر دايناميك سيركيليشن تعمل اكسيتوت اس 1. امال ايه يهمك في الامتحان؟ يهمك في الامتحان ان انت العيان ده لو عنده مايترال ستينوزس، لو عنده ترايكاسبيد ستينوزس هيعمل اكسيتوت اس 1. فهمتوا بقى؟ فهمت في فرق بين المعرفه وفي فرق بين اللي بتحتاجه. تمام؟ يبقى اكسيتوت اس 1 واس 2 ده هتلاقوها فين؟ اكسيتوتد اس 1 واس 2 ده هتلاقوها في اكسيتوت اس 1 هتلاقوها في مايترال ستينوزس وترايكاسبيد ستينوزس. امال المفرد اس 1 ببساطه هتلاقي امتى؟ في الميترال ريجيج وترايكاسبيد ريجيج. يبقى اذا لما تغمض عينيك كده جالك عيان عنده روماتيك ميترال ريجيج يبقى اس 1 ايه؟ اس 1 مفرد. جالك عيان عنده روماتيك ميترال ستينوزس اس 1 ايه؟ اس 1 ستينوزس. طب انا ليه قلت روماتيك ميترال ستينوزس؟ ما قلتش ليه كونجيتال ميترال ستينوزس؟ عشان كل كونجيتال فازيليشن مش عليكم. يعني ما حدش خلوا مريض يصوروا يقول لك في الامتحان جايبين لي كونجيتال ماترال جيتش، ده مش عليه، مش عشان خاطر حاجه، مش خاطر يعني حب وكره، لا عشان خاطر الحاجات دي فيري رير، فيري يعني انت حتى عايز اقول لكم ان ممكن حد يوصل بوست جرادويت يبقى معاه دكتوره كارديولوجي وشاف مثلا حاله كونجيتال ماترال ستينوزس دي مره مرتين في حياته، لان الباثولوجي بتاعها فيري رير. يبقى اذا انت يهمك الاس 1 امتى؟ في عين روماتيك ماترال جيتش يبقى عنده ماركت اس 1، روماتيك ماترال ستينوزس يبقى اكسنتوت اس 1. طيب نيجي بقى للتاني بقى الاس 2. الاس 2 امتى يبقى نفس القصه؟ نورمال مافرد اكسنتويتد. امتى يبقى اكسنتويتد؟ امتى يبقى مافرد؟ بص بقى ركزوا في دي. اي فالف ليجن تعمل مافرد اس 2. يعني ايه؟
اورتيك ريجيرج، اورتيك ستينوزيس، بالمونري ريجيرج، بالمونري ستينوزيس. الاربعه يعمل مفرد اس 2. امال ايه يعمل اس 2؟ بالمونري هايبرتنشن، سيستمك هايبرتنشن. وعايزك تحط في ودانك كده بالمونري هايبرتنشن وتقفل عليها جوه مخك. ليه بقى؟ هنحتاجها دلوقتي. يبقى اذا وانا مغمض كده عينيا، اي ليجن تعمل بالمونري هايبرتنشن قد يكون معها اكسنتويتد اس 2. زي ايه اشهر ليجن؟ زي في سي دي، زي الماترال ريجيرج. فهمتوا الطب بيتكلم ازاي؟ انت بتفسر الحاجات. تمام. يعني لما يجي في الكتاب يقول لك في اس دي ممكن يبقى معاك اس 2، يبقى معاك اكسنتويتد اس 2. ليه؟ لان هو ممكن يبقى معاها بالمونري هايبرتنشن. فهمتوا الايتيولوجي ده؟ طيب. يبقى اذا هارت ساوند الخلاصه انا عندي اما نورمال، يا اما مفرد، يا اما اكسنتويتد. اكسنتويتد اس 1 ماترال ستينوسيس، ترايكاسبيد ستينوسيس او هايبرناميك سيركيليشن. مفرد يا اما كاردايتس او كارديوميوباثي او ماترال ريجيرج. اكسنتويتد اس 2 بالمونري هايبرتنشن، سيستميك هايبرتنشن. مفرد اس 2 بالمونري ستينوسيس او اورتيك ستينوسيس. تمام. يبقى اذا انت هتعمل ايه؟ هتحط سماعتك. اول ما تحط سماعتك خد بالك، اول ما تحط السماعه اللي هيحصل الميرمر هيخطفك. تهدى وتركز هارت ساوند. تخيلوا بقى ان احنا في كل عيان عنده في اس دي بيخش الامتحان كل الطلبه بتجيب ان هو بانسوستوليك ميرمر، بس مفيش طالب بيجيب هارت ساوند. عشان كده اللي بيجيب هارت ساوند ده يعني بيبقى انجاز تاريخ، تاريخ والله. طيب في الميرمر بقى، في الميرمر في 5 حاجات انت لازم تعرفهم في الميرمر وتقولهم. هم ال5 حاجات: كاركتر، هارش ولا سوفت، تايمينج، بانسوستوليك، ايجكشن سيستوليك، من دايستوليك. 3 سايت اوف ماكسيمم انتنسيتي، 4 بروباجيشن، 5 انتنسيتي. ركزوا بقى معايا وافهموا واحده واحده. كاركتر، هارش ولا سوفت؟ هارش يعني ايه؟ هارش يعني صوته عالي. طب يحصل ايه صوت عالي؟ عشان في كميه ايجكشن في الغدة عاليه، فنحط قاعده ثابته بالنسبه لنا. تمام. ايه القاعده دي؟ اي ميرمر بين تو فنتريكل او بين الفنتريكل والاتريوم هارش. تمام. وطبعا هارش والسوفت ده في السيستول بس. ليه؟ لان في السيستول بيحصل ايجكشن للبلط، لكن في الدايستول بيحصل، انت عارف اللي بيحصل ايه في الدايستول؟ يعني مثلا ماترال ستينوزيس ولا حاجه. ده الماترال ستينوزيس بيحصل ميد دايستوليك ميرمر. بيحصل ايه؟ الماترال فتح، فبس ده فيلنج فيس، مفيش بريشر عالي. تمام. فتلاقي مثلا في اس دي ده ميرمر من تو فينتركل ليفت ورايت، يبقى اسمه هارش بانسوستوليك ميرمر. تلاقي ماترال ريجيرج ده بين الفنتركل والاتريوم، في بريشر في السيستول عالي خالص، فانتركل يبقى هارش بانسوستوليك ميرمر في الماترال ريجيرج. امال السوفت ايه؟ اي ميرمر بين الفنتركل والاورتا والبلمونري. يعني تلاقي اللي هي الاورتيك ستينوزيس سوفت ايجكشن ستوليك ميرمر، البلمونري ستينوزيس سوفت ايجكشن ستوليك ميرمر. يبقى اذا ايه؟ يبقى الكاركتر الهارش اي ميرمر، اي ستوليك ميرمر بين 2 فنتركل او بين الفنتركل والاتريوم. امال السوفت ايه؟ اي سيستوليك ميمبر من الفنتركل والاورتا والبلمونري. طيب يبقى ده رقم 1 الكاركتر. رقم 2 التايمينج. التايمينج خلاص بقيتوا اساتذه انتوا فيه. بانسوستوليك وايجكشن ستوليك من دايستوليك. هم بقى جو لغوا عليكم الدايستوليك ميمبر، مش عليكم دايستوليك ميمبر، عليكم بس السيستوليك ميمبر. فالبانسوستوليك احنا قلنا بانسوستوليك، البانسوستوليك احنا قلنا ايه امبارح؟ خلاص قلنا الماترال ريجيرج والفي اس دي وشرحناهم. البي اس دي اللي بانسوستوليك، الدم بيعدي من الليفت فنتركل والرايت فنتركل طول السيستول. ليه؟ في فرق ضغط عالي بينهم وفي دم موجود فيعدي. الماترال جيرج بيعدي ليه طول السيستول؟ لان في دم في الفنتركل، في فرق ضغط عالي بين الفنتركل والاتريوم. تمام. عشان كده عندي البانسوستوليك في الماترال جيرج او البي اس دي. طيب امال الايجكشن سيستوليك ده؟ لا، ده في الحالات بتاعت الاورتيك ستينوزيس. طيب يبقى ده اسمه تايم. رقم 3 سايت اوف ماكسيمم انتنسيتي. ما تتخضش بالاسماء. يعني ايه سايت اوف ماكسيمم انتنسيتي؟ ده بيقول لك الميرمر طالع من فين. هديك مثال: واحد عنده ماترال ريجيرج، يبقى الميرمر فين؟ في الماترال فالف. ايه احسن مكان تسمع في الميرمر؟ بديهي كده الماترال اري بس. شفت النقطه واسعه؟ يعني سايتو ماكسيمم انتنسيتي انت بيقول لك، بيسالك هو تسمع فين طب ليه هم اخترعوا سايتو ماكسيمم انتنسيتي؟ هتلاقي مثلا عين البي سي دي اللي انتوا سمعتوه في المرور، العين ده انت تسمعه تلاقي لا، انت سامع الميرمر في كل حته. يعني تحط على الايبكس سامع فيها الميرمر، تحط على الليفت والراس سامع الميرمر، تحط على البلمونري سامع الميرمر. طب والحل؟ الحل بقى ان في السايت اوف ماكسيمم انتنسيتي انت دلوقتي سامعه فين؟ اقطع حته. مرتبطه ايه؟ مرتبطه بالاوريجن. يعني مثلا عيني في سي دي، انا سامعه في المتر في الليفت والراس بالمونري. حلو، انا سامعه في الثلاثه. طيب ما هو مكانه فين؟ ده اطلع من فين؟ لا يا باشا، ده في الديركال سيبتم. يبقى اذا احسن مكان هسمع فيه البانس سيجنال بتاع البي سي دي فين؟ ليفت بار ستيرنال ايه. فهمتوا الطب بيمشي ازاي؟ طيب عيان عنده اورتيك ستينوزيس،
احسن مكان اسمعه فين؟ من المكان اللي فيه اورتيك بالب اللي هو فين؟ الفيرست اورتيك اريا. يعني عنده بالمونري ستونز هسمع فين؟ في البالمونري اريا. فهمتوا؟ يبقى انا اذا سايت ماكسيمم انتنسيتي هو السايت اللي المكان فيه الميرمر طالع منه. بروباجيشن هو المكان الثاني اللي هسمع فيه. ده البروباجيشن ده بيحصل فين؟ ده بيحصل في الحاجات اللي فيها هارش ميرمر. زي ايه الهارش ميرمر؟ زي البانسيستوريك ميرمر بتاع الفي سي دي والماترال جيتش، وتبقى عارف ان كل ميرمر البروباجيشن بتاعه فين. يعني مثلا بيجي البي سي دي البروباجيشن بتاعه فين؟ تو اول اوف بريكاردي فان شيب بروباجيشن. الماترال جيتش تو ليفت اكزيلا وهكذا. طيب اخر حاجه بقى الانتنسيتي. الانتنسيتي دي اللي هي ايه؟ قوه الميرمر. في عندي 6 جريد من الانتنسيتي. ايه هم ال6 جريد بتاعت الانتنسيتي؟ هو جريد 1 انت محتاج تسمعه يعني في وضع هادي جدا، واحد خبير هو متعود عليه. جريد 2 ده السوفت ميرمر، يبقى جريد 2 ده هو السوفت ميرمر. جريد 3 4 هو الهارش ميرمر، بس الفرق بينهم ايه؟ ده هارش وزود سرير وده هارش والسرير. جريد 5 و6 ده يقول لك انت بتسمع ميرمر يا دوب لو السماعه نفس الشيست. طبعا ده كله كلام فاضي. انت يهمك في الانتنسيتي جريدز هم 3 حاجات. لو قلت فوق سوفت ميرمر يبقى تحت جريد 2، لو قلت فوق هارش ميرمر يبقى تحت جريد 3 او 4 على حسب السرير. يبقى ده ايه؟ ده بيفكرنا بخطوه السرير اللي احنا في البروبليشن اجيناها اوسكارتيشن. طب السرير ده احسه فين؟ هحسه في مكان الميرمر. يعني نعمل كومنت مثلا هيعمل في 3 هقول ايه؟ هارش ده كاركتر، بان سيستوليك ميرمر تايمينج، ماكسيمم اكتيف باراستينال اريا، بسيطه ماكسيمم دنسي، وبجيب تو اول اوف بريكارديا. تمام؟ جريد 4 عملت ايه؟ انا جبت ايدي وحسيت بيها السر اللي فين؟ في السايت اوف ماكسيمم انتنسي. هتحسوا بايه السر؟ هتحسوا بالم اوف ذا هاند. بس بالم اوف ذا هاند تحسوا ايه؟ سايت اوف ماكسيمم انتنسي. وصلت؟ فهمتوها؟ يبقى اذا انت بتحس السر اللي في المكان اللي حاسس فيه او سامع فيه سايت اوف ماكسيمم انتنسي. تمام كده؟ طيب ده تذكره بالفيديو عشان خاطر نشوف احنا زي ما قلنا كده احنا امتى مين يفتح ومين يقفل. Ventricular contraction كويس؟ طيب احنا يبقى ده كاركتر وده. تعالى بقى نخش على السكيم. دي اهم نقطه في السكيم. ده اهم ده السكيم ده كلكم طلعوا ورقه وقلم كده عشان ده هيبقى الهوم ورك بتاعكم. نعمل ايه بقى؟ انت ايه؟ احنا خلاص عرفنا الميرمر هنسمع ايه وايه الهارت ساوند. دلوقتي انت مطلوب منك تعرف ايه؟ تعرف دلوقتي ببساطه ايه الليجن عليك في الامتحان. احنا بعد ما طبعا الطلبه بنقعد في حاجات كتير بتعرفها نظري، يعني مثلا ايه سي دي ده نظري، تي جي ايه ده نظري، حاجات نظري. لكن في حاجات بقى كلينيكال. ايه الحاجات الكلينيكال؟ ركزوا معايا. انا عندي 5 ليجن. احنا اتفقنا من اول ما بدانا كارديولوجي قلنا وانت واقف على راس العيان هتقدر تشخص العيان ده ايه وانت مغمض. طيب اول ما تدخل العيان هتعمل ايه؟ تسال الام سؤالين: ازيك يا ست الكل؟ هو اسمه ايه وعنده قد ايه؟ بس مش مطلوب منك اكتر من كده. طيب ليه عنده قد ايه بقى؟ according to the age هتقسم عيانك. اكتبوا كده ورايا ورقه وقلم، سهم يمين وسهم شمال. السهم اليمين الايج اقل من 5 سنين، والسهم الشمال الايج اكتر من 5 سنين. طيب الايج اقل من 5 سنين هو عباره عن ايه؟ عباره عن congenital heart disease. تمام؟ يبقى اي طفل في المستشفى اقل من 5 سنين وعنده كاردياك ديزيز ده congenital heart. تمام؟ يجي واحد يتفلسف يقول لك يا دكتور ما فيش congenital heart في البيئه. لا في، بس انت مش هتشوفها كطالب. يعني احنا في مره اكتشفنا بنت البي دي اي عندها 13 سنه كان نجلكتد عادي، بس ده رير.
لكن انت مش هتشوف، انت طالب هتاخد الحاجه التيبيكال الايديال المباشره. يبقى اي طفل اقل من سن 5 سنين يبقى كونجيتال هارت. يعني ايه؟ شهرين 3 4 سنه سنتين ده كونجيتال هارت. طيب الكونجيتال هارت ده بيقسمها ايه؟ بتقسمها لخانتين، خانه سيانوتيك وخانه نان سيانوتيك. واكتب كده قدام السيانوتيك بالعربي عشان تبقى فاكر. السيانوتيك اللي هي ايه؟ السيانوتيك اللي هو ايه؟ عيان على طول سيانوز. يعني الام تقول لك والله يا دكتور ده الواد من اول ما اتولد وهو مزرق، اول واد قعد فتره كويس وبعد كده بدا يزرق، وانت شايفه بعينيك سيانوز، شايفه سيانوز زي ما قلنا كده في جون، شايفه سيانوز او الطنج بتاعه سيانوز ده في كل احواله بقى. الواد بيعيط ما بيعيطش، نايم بيرضع، اي في وقت وقت هو سيانوز، اسمه سيانوتيك كونجنتال هارت. طب ايه سيانوتيك كونجنتال هارت؟ الايجن اللي عندك بس الفلاتوترولوجي. يعني انت لو دخلت في الامتحان على حاله اقل من 5 سنين وولد سيانوتيك وانت مغمض، ده فلاتوترولوجي. اهدى والقط نفسك واكتب كده في الورقه اللي انت كتبتها. في الانسبكشن هتشوف ايه؟ بالبيشن ايه وسكالتيشن ايه. كده انت الامتحان في جيبك، خدت في مارك، رحت امتحنت روحت بيتكم على طول. ليه؟ انت مش متوتر، لان مشكلتكم في الامتحان انت بيبقى خايف من الدياجنوز. لا انت مش، بالعكس ده اسهل حاجه في الامتحان حتى الكارديولوجي. انت دخلت لقيت العيان لقيت العيان عندك سيانوتيك كونجيتال هارت، يبقى ده فلاتوترولوجي. تبدا بقى تراجع الكتاب اللي انت بتذاكر منه او الجزء اللي بتذاكر منه نظري. في الانسبكشن انا بشوف ايه؟ 3 حاجات: بركود دي بادج ايبيكال بالسيشن اذر بالسيشن. بالبيشن بشوف ايه؟ كونفirmation ايبيكال بالسيشن، كونفirmation اوف اذر بالسيشن. تمام. اسكالتيشن بشوف هارت ساوند وميرمر. لما تكتب دول اول ما تخش الحلقه وتلاقي الحلقه فرط خلاص الموضوع، انت بتترجم بس الفكره اللي عارفه. طيب لا دخلت لقيت العيان نون ساينوتيك، وركزوا في دي معايا قوي. طيب لقيت العيان نون ساينوتيك ده معناه ايه؟ معناه العيان الام تقول لك والله يا دكتور لا الواد ما بيزرقش، او ساعات لما يبكي قوي يزرق. شوف ده يبكي قوي يزرق، ده اسمه ايه؟ بوتنشال سيانوزس. طبعا في اسباب كتيره بوتنشال سيانوزس، بس يهمنا احنا فاكرين كده حاجتين: الفي اس دي والبي دي اي بس. واحد يقول لك طب ما الاي سي دي، والله انا مصدقك الاي سي دي يعمل تنشن بس مش هنلاقي كلينيك. احنا يهمنا الكلينيكال حاجتين، وده اللي انتوا شفتوه في القسم. انتوا كل ما بتسمع في اس دي او بي دي اي. طب ايه الفي اس دي وبي دي اي؟ ركز كده معايا. هتكتب بقى كده تحت الفي اس دي هتشوف ايه؟ الفي اس دي انسبكشن هتشوف كذا، بالبيشن كذا، اوسكلتيشن كذا. يهمني بس في حاجه ان تاخد بالك الفي اس دي والبي دي اي هم اهم اسباب للبلمونري هايبرتنشن في الاطفال. عشان كده مهم جدا ان يبقى اخد بالي ان ممكن يبقى معاهم نورمال اور اكسنتويتد اس 2. واضحه دي؟ يعني احنا مثلا لو جينا طبقنا اللي احنا قلنا الفي اس دي الهارت ساوند ايه؟ نورمال اس 1. ليه نورمال اس 1؟ مفيش حاجه تسبق، دايما كده تطبق. انا عندي الاس 1 وعيني في سي اس 1، والله انا عرفت ان الاس 1 ده يبقى اكسنتويتد في المترا سينوزس، المفروض في المترا ريجيرش. عارف معاهم هما الاثنين في البي سي ده، يبقى اذا نورمال اس 1. نيجي الاس 2، والله انا عرفت ان الاس 2 ممكن يبقى مامونا هيباتوش يبقى اكسنتويتد. خلاص هل العيان ده عنده حاجه تزود الهرمون بريبريشن؟ البي سي دي ممكن يزود، يبقى اذا الاس 2 ممكن تبقى نورمال او اكسنتويتد. تمام. بعد كده ميمر هارش بانسيتور ميمر ماكسيمم اكتيفيتي براسين اريا بروجيد البان شيب بروجيشن جريد 3 او 4 على حسب السيرات. حلو. البي دي اي نفس القصه، البي دي اي نورمال اس 1، الاس 2 نورمال اكسنتويتد. بس ده البي دي اي الميمر بتاعه اسمه ايه؟ اسمه كونتينوس ميمر. يعني ايه كونتينوس ميمر؟ ببساطه خالص كده يقول لك ايه؟ هارش continuous murmur maximum at left infraclavicular area، اللي هي في left infraclavicular area دي فوق البلمونري اريا على طول، propagated to the neck جريد 3 او جريد 4. وصل كده؟ يبقى انت قدرت تفهم وتعرف ازاي تطبق اللي خدته. حلو. يبقى انا عندي في الكونجيتا 3 ليجن: سيانوتيك فالوت، نون سيانوتيك في سي دي وبي دي اي. هعمل ايه؟ ببساطه همسك سماعتك على المترا اريا، اول ما احط عمليه هتلاقي الفي سي دي ماسك بيزغرط في ودانك، بيزغرط في ودانك في اس دي. القط نفسك، ركز بقى في هارت ساوند، طلع هي اكسنتويتد ومش اكسنتويتد، تبدا ادور واحده واحده معايا. تمام كده؟ طيب نيجي بقى للجزء الثاني. لا دخلت لقيت عين اكتر من 50 وانت مغمض روماتيك هارت. طيب في روماتيك هارت الامانه عندي احنا فاكرين في الباثولوجي بتاعت الطب، ما اعرفش انتوا خدتوا الكلام ده في الباثولوجي مع النظام الجديد بتاعكم ولا لا. يقول لك روماتيك ديزيز ده ديزيز بيأثر على ليفت سايد اوف ذا هارت، يبقى بيأثر على ماترا اورتك، نادرا او فيري بيأثر على تراكيزبة الهرمون. عشان كده عمرك ما هتلاقي مثلا عنده روماتيك تراكيزبة الجيرش، لا مش هتلاقيه. طيب العيان اللي عنده روماتيك ماترال ديزيز او ماترال جيرش او ماترال ستونوز اورتيك ستونوز اورتيك جيرش، طيب
احنا اول حاجه عملنا ايه؟ شلنا الهيستوريك ميرم، فجينا على ماترا قلنا لا مش عايزينك خلاص. جينا عند اوتيك جيرج مش عايزينك، فضل معانا تو ليجن بس في الروماتيك، ماترا ريجيرج واوتيك ستنوزس. انت في الامتحان بيجي لك ايه؟ بيجي لك ماترا ريجيرج. يعني انت لو نزلك في الامتحان حاله روماتيك، فالحاله الروماتيك دي بنسبه 99% هتبقى ماترا ريجيرج. ليه؟ لان نفس القصه، كومون اس كومون بمنتهى البساطه. هو الموضوع مش سحر ومش عوازه، مش انت قاعد يقول لك خلاص ده احنا كده عرفنا ان الامتحان لا، هو بمنتهى البساطه. انت لما كنت بتمر القسم بتاع الكارديولوجي، كنت بتشوف مثلا 5 حالات، 5 هتلاقي فيهم 5، لو ما لقيتهمش كلهم في اس 3 هتلاقي 4 في اس 3 وواحد روماتيك ماترا ريجيرج. بس مش فن، مش يعني مش اختراع احنا بنعمله. فعشان كده الماترا جيج هتسمع ايه؟ بساطه. بس ركز بقى في الماترا جيج. تعالوا نطبق السكيم بتاعنا. نيجي في الهارت ساوند، الاس 1 ده الماترا جيج يعمل مفرد اس 1، يبقى اذا المفرد اس 1 هيبقى يا نورمال يا مفرد. طيب تيجي بعد كده في الاس 2 الماترا جيج ممكن نعمل هايبرمونال هايبرتنشن، يبقى يا نورمال يا اكسنتويتد اس 2. تيجي في الميرمر هارش بان سيستوليك ميرمر ماكسيمم ات ماترال اريا بروباجيتد تو ليفت اكزيلا جريد 3 او 4. شفت سهل. انت طالما فهمت هتكتب تمام. طب ما لو اورتيكوستروزس، الاورتيكوستروزس زي ما انا ما كتبتش ان هي فيري رير قوي تمام، بس لو جيت هتعمل ايه؟ وسهل جدا. اس 1 اورتيكوستروزس يؤثر اس 1؟ لا، يبقى نورمال. يأثر اس 2؟ يبقى مورفد اس 2. الميرمر بتاعه سوفت ايجكشن سيستوليك ميرمر ات فيرست اورتيك اريا وذ نو بروباجيشن، وطالما قلت سوفت فوق يبقى تحت جريد 2 وانا مغمض. فهمتوا كده؟ السكيم ده هو اهم حاجه. السلايد دي ارجعوا اسمعوها وعيدوا ال8 دقايق بتوع السلايد اللي فاتوا دول على قد ما تقدروا. طول ما انت فهمت السكيم هتلاقي نفسك وانت واقف على الحلقه ايه شخصتها. تمام. احنا كده انتهينا في محاضره النهارده وانتهينا من كاردياك اكزامينشن. كانوا 3 محاضرات تقال بصراحه، متعبين. انا شخصيا ارهقت في تحضيرهم وتظبيطهم. هبعت لكم الداتا بتاعت المحاضرات دي على التليجرام. ربنا يوفقكم وان شاء الله الدنيا تبقى احسن. ربنا يوفقكم. وهنشوف اذا كنا هنبدا بقى في الشيست ولا ابدا، هشوف اقدر اظبط فيهم دلوقتي. ربنا يوفقكم والسلام عليكم ورحمه الله.